كان بيشد أخوه بس ملزق لحمه في الأرض. شاف أبوه بنحرق قدامه، الطفل عمر اللي انتو شايفينه انحرق أبوه وشافه بنحرق قدام عينيه. أنا قعدت أطلع عليه وهو بنحرق، قعدت أعيط عليه بحكي أبوي راح، أنا وين دا أروح؟ وكان بتشاهد قاعد يحكي لنا، قاعد يحكي لأخوي دير بالك على أخواتك وعلى أخواتك عماتك علينا. أبوي بحسه صاحبي بحسه، ياخدني بيطلعنا معاه ودايما رفيقه. تعيطش يا حبيبي تعيطش، جدع انت. شو بدك؟ لأبوي. تعيطش يا بطل انت، خلص حبيبي تعيطش، جدع انت، جدع تعيطش بطل انت، ابوك الله يرحمه راح الجنة، تمام؟ جدع.